اله الا الله. طيب سؤال اخر اذا اذنت لنا. سيدنا يوسف اخذ القوا في غيابة الجب وجاءت سيارة القصة ونشأ عند هذه المرأة. من رباه حتى علمه اخلاقيات لا اله الا الله؟ قال ربنا في كلمه فلما بلغ اشده واستوى اتيناه حكما وعلما. ده في سيدنا موسى. نعم. في يوسف قال فلما بلغ اشده اتيناه حكما وعلما. واقرا القران بتدبر. مفيش فاستوى. مفيش واستوى. ليه؟ ليه؟ استوى يعني ايه؟ استوى يعني 30 او 40 سنه. خلاص؟ نعم. وتاتي النبوه عند 40 سنه باستثناء سيدنا عيسى وسيدنا يحيى. اتيناه الحكم صبيا. سيدنا موسى فلما بلغ أشده واستوى أتيناه حكما وعلما، لأن الرسالة لن تنزل إلا بعد 40. سوف يتعرض لابتلاءات فرعون وأهل مصر من الملأ بعد سن 40. نعم. سيدنا يوسف سوف يتعرض لإخوته وابتلاءاتهم والأحقاد والحسد وامرأة العزيز صغيرا قبل أن يستوي. قال فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما قبل أن يستوي، لأنه سوف يتعرض لفتنة مبكرا، فلا بد أن يكون في معية الله مبكرا. فمن الذي رباه؟ الله. الله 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 سبحان الله. يعني دايما يقال أن أول ما وقع في الجب، أول ما وقع وتركوه ظلوا يضربوا على يديه حتى سقط. قسوة عجيبة. أول ما ترك حافة البئر كانت يد جبريل تحت أقدامه. يا الله. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. يبقى إيه؟ إذا انقطعت يا يوسف عنك أبواب الأرض الآن فانفتحت لك الآن أبواب السماء. أبواب السماء فتحت في نفس اللحظة اللي تقطعت فيها كل الأواصر اللي في الأرض. اوعى تظن يا ابني أن إذا باب غلق في وجهك أن الله يغلق أمامك، أبدا. تفتح الأبواب كلها، بس خليك في معية الله. لا إله إلا الله. المعية الله تجعلك أنت قوي بالله عز وجل. مولانا على رسلك. الله يرحمه. بارك الله فيك. بمجرد أن نزل وضربوه على حافة البئر تلقاه سيدنا جبريل. انقطعت عنه أسباب الدنيا. نعم. فمن له؟ الله بس. لأن الله إذا كان هو إنسان أصلا مطيع وأبوه رأى فيه نجابة وأن الله يعني يعلمك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك كما أتم على، إذا فيه نجابة مختلفة. نعم. هل هذا الإنسان يترك هكذا؟ لا أبدا. لا. شوف، لو أن الدنيا كلها اجتمعت عليك فثق أن باب السماء مفتوح. قف على باب الله. لا إله إلا الله. وتذلل إلى الله واعلم أنه سوف يجيب طلبك في الوقت الذي يريده هو، لا في الوقت الذي تريده أنت، وعلى الطريقة التي يريده هو، لا على الطريقة التي تريدها أنت. بس خليك أنت في معية الله، بس في معية الله بس تسلم. احنا مش قلنا من قبل يعني إن أردت أن تعود إلى منازلك الأولى في الجنة فعرج بوادي المتهجدين فإن القافلة تمر من هناك. صح. أما قلنا من قبل إن دعاء السحر سهام القدر؟ بلى. أما قلنا إن المسافة بين السماء والأرض دعوة مستجابة؟ بل ليه تغيب عننا أخلاقيات لا إله إلا الله؟ انظر إلى لا إله إلا الله لما تكون في القلب كيف تكون قوة الإنسان. ثانية يستهين ينظر إلى الناس كده سبحان الله. ولذلك سيدنا موسى وسيدنا هارون أول ما بلغهم بالرسالة قال يا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. للحظة بشرية قال الله ده فرعون، هو واحد عادي؟ فرعون. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. بس خلاص. الله. واحد معه ربنا يسمع ويرى. هو هل هو مع هارون وموسى فقط؟ لا، مع الكل. مع الكل. ومع الكل. الكل عيال الله وهو رحيم بهم. نعم. الكل عبيده. الكل في معيته إن كانوا إن جعلوه في معيتهم. أنا أنيس من آنسني وجليس من جلسني وأنيس من ائتنس بي. هي كده. هي كده. فالمسألة مسألة أن أفهم فقه لا إله إلا الله. الصحابة فقهوها فكانوا أقوياء
طيب يعني أنا سأكمل مع فضلاتكم في الحلقات القادمة أخلاقيات لا إله إلا الله، لكن يعني بعد هذا التجوال والتطرف هنالك سؤال يلح على ذهني من بداية الحلقة: ما هي العوائق والموانع التي تمنع كثيرا من الناس عن التخلق بأخلاقيات لا إله إلا الله؟ عدم وجود لا إله إلا الله أول عائق. سلم يا رب. طبعا. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. هو مؤمن بالله نعم لكن مشرك، يخاف من المخلوق، يخاف من مدير المؤسسة، يقول لك يخصم لي يومين، يفصلني، يعمل كذا، فلذلك ينافقه وينحني ده. لكن لا، المؤمن انا احترم الناس واجل اصحاب الاقدار وينزل الناس منازلهم، لكن لا انحني الا لله، لا اتضعضع الا لله. من دخل على حاكم او غني فتضعضع له لغناه او لجاهه ذهب ثلث دينه. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. طبعا ايه وانافقك على ايه؟ انا انافقك ليه؟ انا خليني واضح الصوره يا اخي، خليني واضح الصوره. هذا سبحان الله. فالمؤمن قوي بفقه لا اله الا الله. فاول عائق عدم وجود لا اله الا الله اساس. أتعبتنا يا فضيلة الشيخ. اريد راحتك يا بني وراحة المشاهدين. بارك الله فيك يا مولانا. نعم بارك الله فيك. هذا وقت المشاهدين